رجعت يا شحور ليكي، اوعى تلي فؤادي وربنا بيشهد علي. رجعت يا شحور ليكي وعاد لي فؤادي وربنا بيشهد علي. إلك فيي حنين وحب أكثر ما إلها ضيعتي هونين فيي. رجعت يا شحور ليكي وعاد لي رضاي وربنا بيشهد علي. إلك فيي حنين وحب أكثر ما إلها ضيعتي هونين فيي. رجعت أشوف، رجعت أشوف بلكي الدهر أثر عليكي وجعود خدودك شوي، فشر هو الدهر حردب وختير وبعدك مثل ما كنتي صبي. رجعت أشوف بلكي الدهر أثر عليك وجعود خدودك شوي، فشر هو الدهر حردب وختيار وبعدك مثل ما كنتي صبي. وبعد النهر عم بيصب سكر بعب الموج تيحلل الموي، ومن الصبح بيجي الصفصاف يسكر وبصير يلوح عالصاف وعشي. وبعد النهر عم بيصب سكر بعب الموج تيحلل الموي، ومن الصبح بيجي الصفصاف يسكر وبصير يلوح عالصاف وعشي. وبشلتنا يا بيدر انت اخبر شو غنينا على المورج سويي، وبعد ترابك الغالي يا بيدر مثل حنة العرس على يدي. وبشلتنا يا بيدر انت اخبر شو غنينا على المورج سويي، وبعد ترابك الغالي يا بيدر مثل حنة العرس على يدي. وأول ما فتحت بالعمر دفتر وهجيت الحروف الأبجدية، علينا كنزكي بيضون يسهر سهر عين المناضل على القضية. وأول ما قلت ردي عمنبر وعيفية حنين الشاعرية، حضني الما خلق أبلغ وأشعر منه بالجزيرة اليعربية. وأول ما قلت ردي عمنبر وعيفية حنين الشاعرية، حضني الما خلق أبلغ وأشعر منه بالجزيرة اليعربية. أبو محمود منه مين أكبر بشعره وبصفوفه الحاتمية، على المنبر كأنه سيف عنصر وعلى المحراب دمعاته سخية. وأول ما قلت ردي عمنبر وعيفية حنين الشاعرية، حضني الما خلق أبلغ وأشعر منه بالجزيرة اليعربية. أبو محمود منه مين أكبر بشعره وبكفوفه الحاتمية، على المنبر كأنه سيف عنصر وعلى المحراب دمعاته سخية. وقبل ما نور موسى الصدر يظهر، ووطننا بعد ما شعبه تهجر على يد العصابة العنصرية، ووطننا بعد ما شعبه تهجر على يد العصابة العنصرية، سكننا بقلب هالبيت المعمر على تقوى البيوت الهاشمية المقدس، صاحب البيت المقدر عندما راجعوا بالأمر بيي قال له انت ما زالك مهجر، عليك محرم ويحلل ويحرم عكي. وطننا بعد ما كله شعبه تهجر على يد العصابة العنصرية، سكننا بقلب هالبيت المعمر على تقوى البيوت الهاشمية، المرجع صاحب البيت المقدر عندما راجعوا بالأمر بيي قال له انت ما زالك مهجر، عليك محلل ويحرم عخيي. وانا بكره ان جبرني الشوق احضر على شحور بلياليها الهنية، بقلب الظاهرة عبعة اسمر بخيمة صيف بسكن يا بني. وقبل ما نور موسى الصدر يظهر بصوره بالبلاد العاملية، وأمل تظهر وجيش الحق يكبر وبر يقود هالأمة الوفية، المقدس عبد الحسين المظفر إله الشحور كل الأفضلية، تيحفظ بالدنيا إسلام حيدر لموسى الصدر والصابر والصية. وقبل ما نور موسى الصدر يظهر بطوره بالبلاد العاملية، وأمل تكبر وجيش الحق يكبر وبر يقود هالأمة الوفية، المقدس عبد الحسين المظفر إله الشحور كل الأفضلية، سيحفظ بالدنيا إسلام حيدر لموسى الصدر وصى بالوصية، ومش بس الحرف منك تصدر يا شحور الحياة المكتبية، بكفي للدنيا منك تصدر أبلغ مرجعية للقوافي ولأهل الدين أشرف مرجعية. أوف أوف وعن جنوبي يا محتلين حلو، وعن أهلي يا محتلين حلو، خلوا هالوطن يرتاح حلو، إذا المشكل بقي من دون حل حدا مرتاح مش ممكن يخلو. الوصلوا على القليعة وعلى المطلي بحيفا وبالقدس فيهم يحلوا، وإذا بتضل إسرائيل علي ما راح يرتاح من هالكون كله. أنا جنوبي جمعت النصر غلي وصرت ابني عدرب الموت، دلو خلقت من البصل للغاز حلي وصرت بالزيت للمحتل شلو. قولي بنتي قل إلها اوعي اتملي من التفجير والموت اللي بجلو، مع الخي المقاتل دا يخلي فشل شامير عابي جنيد. قولي بنتي إلها اوعي تملي من التفجير والموت اللي بجلو، مع الخي المقاتل تا يخلي فشل شمير عبيق يدلو. أنا ابن الجنوب خلقت صلي لأرضي وكل أهلي هيك صلوا. الفلسطيني إلو على الأرض صلي، وأنا الخي الحبيب الضل. قلوا يا إسرائيل من هالأرض فلي قبل منك أعادك صار. صلوا 100 عام لو بدك تضلي، أهلي أهل عاشوا ورح يضلوا، ومهما بين ملي وبين ملي أياديكي أياد الشر. قالوا عن العودي ما في إلنا تخلي، لخيي رح يستوطن محلي ولا بقبل روح استوطن محله. الله. اوف اوف يا اخوة عنتر ويا رفاق هاني، ويا اخوة عنتر ويا رفاق هاني، العروبي وينها وين الاماني؟ ليش الداحس وغبرة رجعتوا ورجعتوا الزمان الاولاني؟ ويا اخوة عنتر ويا رفاق هاني، العروبي وينها وين الاماني؟ ليش الداحس وغبرة رجعتوا ورجعتوا الزمان الاولاني؟ بعتوا الارض باسم الارض شو قبضتوا، دفعتوا باسم الشعب شو قطفتوا، مجاني بعتوا القدس والتحرير، بعتوا وراك العرش في سادات تاني. بجنوب العز يمكن ما سمعتوا الدفع دم، ده شعبه ضريبة دم قاني، لشفناكن لتحريره اندفعتوا لقدمتوا التعازي ولا التهاني، بمقاومته الفتية ما سمعتوا بدل ما تقدموا دعم وإعانة، رحتوا بعتمة التقرير ضعتوا، هلأ عم تعيدوا الأسطواني. بمقاومته الفتية ما سمعتوا بدل ما تقدموا دعم وإعانة، رحتوا بعتمة التقرير ضعتوا، هلأ عم تعيدوا الأسطواني. ولا مرة اجتمعتوا واقتنعتوا بأنه وحدة الموقف ضماني، وبدل ما تجمعوا الشمل اجتمعتوا لأنه بعد في خطوة جديدة على درب التفرد والخيانة. أوف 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 يا زين، ما حدا من الناس ناسي. يا زين، ويا زين ما حدا من الناس ناسي انك للزجل ركنه الاساسي، لانه الزين اسمك على القليل، عليك اليوم مش رح كون قاسي. ويا زين ما حدا من الناس ناسي انك للزجل ركنه الاساسي، لانه زين اسمك على القليل، عليك اليوم مش رح كون قاسي. ويا حمدان عمتني الاصيل اعتلي وخلي وداياهم رواسي على الجبهة انت خيي وخليلي، وبنظم الشعر راسك خي راسي. ويا يا حمدان عمتني الاصيل اعتلي وخلي وداياهن رواسي على الجبهة انت خيي وخليلي، وبنظم الشعر راسك خي راسي. ومع الزغلول يا شحور اسمحيلي ما كنت تحب تحكي بالسياسة. ومع الزغلول يا شحور اسمحيلي، ما كنت بحب احكي بالسياسي، لو ما سياسة الغبن الدخيلي علينا جرت حروب ومآسي. ومع الزغلول يا شحور اسمحيلي، ما كنت بحب احكي بالسياسي، لو ما سياسة الغبن الدخيلي علينا جرت حروب ومآسي. أهمية ما عطيت للفضيلي، ولا عملت عن الأفضل دراسي، وعملت للوسط وعملت للجهل كل جميل، وعلى الأصنام هال من القداسي، وعملت من هويتنا وسيلي، وسيلي للسعادة وللتعاسي، وحطت على كراسيها الجميل الحكيم البيطري محل النطاسي. وعملت من هويتنا وسيلي، وسيلي للسعادة وللتعاسي، وحطت على كراسيها الجميل الحكيم البيطري حل النطاسي. ويا زغلول بالعركة الثقيلة بتعرف قوتي وشدة مراسي، ما تترك من حيل هالفن حيلي، وكل شي واهبك الله فراسي، تنبديها بكيفك يا دليلي، وننهيها بشقلبة الكراسي. لأنه بالصراحة يا زميلي انتهى برياسة الجوقات دورك، وبدم شحور دوري بالرئاسة.